السلام عليكم. Peace. حبيت نقصر على واحد ال sujet مهم، c'est un sujet intéressant، حبيت نقصر عليه. قلت دقيقة نديرهو قالو. Donc انا كي كنت في الغربة رحت عند الكور، كنت صغير، كنت حاب ننجح، سقسيتهم قلت لهم voilà كيفاش ننجح. قلت لهم انا جيت من l'Algérie، جاية في le nord d'Afrique بين المروك وتونس، وشنو هي la technique زعما اللي ننجح، تتزوج، دير دراهم، تبني دار كدا، تفرح la famille تاعك كاع، تنجحهم، تخدم les papiers، la citoyenneté. قالوا لي القول كبارة عجايز شيوخة، قالوا لي ال conseil اللي نمدهولك هو انك تعيش في بلادك. وعلاش؟ Parce que انا جازو يامات من بعد قريت عليها، c'est que l'exil, le véritable exil se retrouve chez l'homme qui vit dans son pays. يعني الغربة تاع صح هي اللي تتعاش في بلادك، اللي تعيشها في بلادك، هذه هي الغربة تاع الصح. Donc كما تشوفوا les touristes راهم يجو، les touristes la bourgeoisie اللي qui sont en Algérie. Donc هذا هو الوقت وين l'Algérie تولي مليحة، parce que هذه تضرب على 8 سنين 10 سنين تندموا على هاد الايامات، تولي pire. Donc نعطيكم un exemple، قبيلة des familles des cousins جيران كدا صابو غار فيه الذهب فيه البترول فيه ال diamant. لو كان هذيك الكلمة يسمعوا بها كاع، كاين عباد يستغلوا هذاك الكنز باش يخسروا، يعني يروحوا على 4 صباح يربطوا بالساشيات كدا كدا. J'espère راكم فاهميني. Donc هذا هو الوقت اللي تنجح فيه، ماشي شو عندك projet تاع نجاح ولا حبيت تبلعط مدام اجنبية فراشة تتزوج بها، ولا حبيت c'est-à-dire تريسكي مع gang تاع صحابك، عندكم gang مع صحابك ولا مع كاش مافيا حبيت تنجح بها في ال risque. انا نعطيكم الفكرة، اللي حب يبلعط اجنبية روح ليها بالنية الصافية تضحكها وهذه هي، وخرج معاها مشيها ماشي تاع لي تخبيها ولا دير معاها tabou تامبوزي لها يعني الحجاب ولا الثقافة تاعك، لا اللي fermée زعما التابو هذاك تاع بكونك. روح معاها ببساطة تامة وديها الحرية، يعني مشيها وريها. هادي projet تاع الزواج مع أجنبية. Projet تاع الخدمة، أنا نمد لكم projet. تولي désolé la vidéo تكوبات. Donc كما قلت لكم تبون هضر البارح في la télé، هضر plus que 50 minutes، قال لكم بلي اللي يحب ينفيستي قطعة أرضية نمدلو ال foncier، وقال لكم أنا نخدم مع المواطن البسيط. إبا هادي l'ouverture اللي جات تبون ماشي هي الأولى كما بوتفليقة وتبون، غير la fin تاع بوتفليقة الله يرحمو ال début تاع تبون دارو لكم l'ANSEJ، بعد دارو l'ANGEM، دوك دارو هادي تاع قطعة أرضية. نمدلك أنا projet professionnel exact، فكرة واحد ما يعطيها لك. تدي قطعة أرض، تكري cabanon، هذيك بواطة اللي يسكنو فيها هذيك مديش غالي، دير واحد 19 مليون يخدموها شركة ألمانية شركة إيطالية، تلقى في الانترنت يمونطيو لك البواطة تاعك في القطعة الأرض تاعك، تمبليها دير frigidaire banque كدا كدا، تجيب كلب صغير ربيه باش يعسلك، ما كان لا تزربها على كل حال، خليها ما كاش اللي حيدير قطعة أرض يرفد بالمغرفة التراب ويدير في sachet ويهرب لك بها، لا لا. Donc دير ال cabanon تاعك، دير قطعة أرض. أنا عندي زريعة ماريخوانا، ابدا ب la vraie la sativa، باه تولد لك الايفوري، الانديكا. خدمها، اغرسها، تولي لك une guérilla. C'est quoi la guérilla؟ كاين بزاف عن بالهم la guérilla هي الحرب. لا لا، la guérilla هي قطعة أرض clandestine ينتج فيها مواد illicites، يعني مواد غير قانونية. Donc تنوض لك الماريجوانا، بعد واش دير؟ تكونتاكتي un centre médical، مخبر تحاليل طبية، يجو ينستاليو عندك stand، que ce soit des Allemands، même des Algériens. المهم قراو الطب، علوم النباتات، l'étude des plantes médicinales. يجو ينستاليو عندك، يجيبوا les gants تاعهم، طابليات، les produits، هذاك مجهر، يقراو لك على les plantes تاعك، يقراو باش يقننوها لك. بعد تجيب وزارة الصحة، تجيب l'agrément بلي تخدم مواد صحية، يعني ماشي une drogue، يعني ما عندها علاقة مع حتى مافيا، حتى trafic illicite، حتى يعني légal. يعطوك l'agrément في ministère de santé باش الا جاو كونترولاوك ما يبداوش يكسروا لك في راسك، راك تبيع في la drogue، راك تبيع في la drogue. ومن بعد وحدهم يكونتاكتيوك. انا راني فاتح هذه الشركه déjà، تحبوا نخدمو كيف كيف نخدمو، واسمها حشيش. راني فاتح page فيسبوك كدا، site internet. ومن بعد يكونتاكتيوك كاع les pays، هولندا، امستردام، اسبان، كندا، la Suisse، هادو كاع رجعوها ليك على des marijuana، كاع يخدموها ب des guérillas، بالطب وكلش، بالتحاليل. كي كونتاكتيوك يجيبوا لك des nouvelles espèces، بانانا كرش، زامنيزيا، كدا كدا كدا، انت توسع الشركه تاعك. بعد دوكا يبقى لك la commercialisation du produit، يعني بيع المنتجات. واش دير؟ تولي تفتح كما نقولوا حنا المحروسه فتح la crème، انت تفتح les coffee shops. هذا هو الوقت، parce que les étrangers راهم هنا يحبوا هذا le truc. تولي تفتح لهم coffee shop، يعني تبيع les produits في بواطة، تبيعو مع قهوة، تبيعو بسكويت، تبيعو، فهمت؟ Genre هادي في le truc professionnel، c'est un grand projet. هذاك projet grand تاع راس هذا، تسمى عندي عوام وانا نخمم فيه ونوجد فيه. Donc après le jingle نولي لكم. باش نحكي لكم اللي معاه مافيا ولا معاه gang كيفاش يريسكي، و دوك نوليكم نحكي لكم. طالع صحيتو، السلام عليكم. Voilà، donc اللي معاه مافيا ولا gang كيفاش يدير باش يدير دراهم ويريسكي على كل حال. انا هادي شتاع في باري، الجزائريين عندهم علاقة مع المافيا النابوليتانية، مع la mafia napolitaine، sont alliés avec la mafia napolitaine، وعندهم علاقة مع la mafia الروسية. هادي صح كاينة من هادي في 2004، 2005. Donc هادو العباد داروا بزاف دراهم وراحوا للعالمية، ومازالهم للآن ينشطوا مع هادي المافيا، مع هاد ال gang، jamais يحكموهم، jamais بالك. Donc واش يديروا؟ يبراكيو. واش يديروا؟ يبراكيو، يخدموا pickpocket، يبيعوا la drogue، قبرة، crack. Donc مع من يخدموا؟ يخدموا مع ال tourisme. Donc انت الا حاب تريسكي وعندك مع صحاب ال gang، عندك مافيا، انا نعطيك تسمى طالع واش دير. منظمة تسمى احكم بلاصة فيها les touristes هادو les blancs، ينزلو قاشا مصفحين سويسرا، كندا، امريكا، كاليفورنيا، انجليز، هابطين جالو يصورو هكا، دير sacoche هكا، يجي هكا تشوبينو يسود بلاك بلاك، بعد بلاك بلاك، بعد يسقم ال sacoche تاعو. تا هادي ما شتهاش بزاف، تشوفها زعما نقولو في الحراش، في الشعبة، فهمت؟ ما يدخلوش les quartiers populaires، c'est des touristes، يروحو للمناطق سياحية، Jardin d'Essai، monument، هذيك Notre-Dame d'Afrique، la Casbah d'Alger. كاين des monuments زعما يدورو فيهم les touristes، صحاب دراهم يجي يضرب سمانة، يضرب شهر، يكري اوتيل ب 500 اورو، يضرب طلا بايلا، تسمى جاي باش يصرف دراهم. انت هذا ال café تاعك ولا ال café تاعكم، انت وال gang تاعك ولا انت اللي معاك مافيا، واش دير؟ تخدم له زين دين زيدان، ترفدلو sacoche، ترفدلو portefeuille تلقى فيه 600 اورو، passeport تلقى فيه شحال من عفسة، شحال من حبوبة، ترفد كارطة تلقى فيه ordinateur portable باش يهضر مع فاميلتو، باش بال webcam Skype، تديلو ordinateur portable، تديلو iPhone. Donc هذيك soit سرقة، من بعد تولي لك وحدك تصيب روحك تضرب كافي كل ليلة، تدخل واحد 10 ملايين، 600 اورو، 800 اورو، تلقى انا هذه خدمتها، انت تدخل 10 ملايين في ليلة، ساعة risque. Donc انا واش دير؟ انا جبت من milieu، على كل حال جيب كابوس، كابوس براكة، تديلو طاك، ادخل كافيتيريا وين يريحو هادو les touristes، هاكا يتلبسو فسيق، هكا مريح علق فيستا، ريح له موراه، طاك، ديلو واش كاين في الفيستا. مادام حط sac ولا راجل حط فاليزا، طاك، بعد صاحبك يبسشلك، يدورو: ايه excuse me mister، can you help me؟ ولا excuse-moi monsieur، tu peux m'aider؟ هو غير يدور، تديلو العطايش تاعو. Genre انت ال gang تاعك ولا انت المافيا تاعك لازم تحكمو بلاصة منظمة، يعني عصابة منظمة، ما يفيقولكمش، parce que la police تاعنا خاطيهم les étrangers، يعني القيد من انجليزية فرنسية، تسمى باش يحكموكم، لاخاطر وين بدا ال tourisme في l'Algérie، باش يحكموكم لازم يجيبوا لكم brigade تاعهم، تاع سويسرا، تاع فرنسا، تاع كندا، هما اللي مستخصين في هادو العفايس. تسمى البوليس ما عندوش بوليس، التجربة اللي داها غير مع صحاب شواك، صحاب سيوف، صحاب سالو، خاطر هادي pickpocket، braquage. Donc من بعد تولي لك منظمة، c'est-à-dire تولي تدي passeport حمر، passeport ماريكاني، تولي تبيعو، تدي les cartes bancaires، تخرج بيهم دراهم. انا نقول لك دراهم زبل، يا دراهم زبل. تضرب café، risque تاعها 4 ساعة، تضرب كافي كل ليلة، imaginez شحال تدي له 800 اورو، هاي شحال دراهم؟ 15 مليون. وتزيد تدي له passeport تبيعو 600 اورو، شحال راهي déjà؟ يطلع 30 مليون. بعد تزيد تدي له ordinateur portable تبيعو 400 اورو، لحقت 30 مليون. تديلو iPhone، لحقت 35 مليون. تديلو carte bancaire، تدخل تخرج في هذيك الماشينة هذيك، تخرج دراهم، تلقى عنده في ال compte واحد 3000 اورو، شحال لحقت؟ 60 مليون ولا اكثر في ساعة، 4 ساعات كديت 60 مليون. هادي اقسم بالله العلي العظيم غير ت exister، اقسم بالله. شنو لازم تقابل بلاصه. Donc voilà، بلا توسويس، هذا وين بدا ال tourisme في l'Algérie. Donc كونكم منظمين، انت جزائري باش انت اللي تجوز كابي، ما تقولش هذا ما وقع علينا الماء، parce que هادو الايامات على 10 سنين، 9 سنين، 8 سنين تندم عليهم، تقول بكري كانت مليحة، كنا نضربو كافي، كنا ندولو كدا 40 مليون، دوكا ما كاين والو. Voilà، donc باش نقصر معاكم، عطيت لكم طالع، que ce soit اللي يحب يدي فراشة، que ce soit اللي يحب يخدم projet sérieux، عطيت لكم l'indication، que ce soit اللي يحب ي risquer، هذه هي. صحيتو، peace، السلام عليكم، بلا توسويس.